السلام عليكم، مرحبا بكم عاوتاني. غادي نشوفوا اليوم ان شاء الله الدرس ديال الداله الاسيه او لا فونكسيون اكسبونونسيال. شوفوا معايا هنا، اول حاجه غادي نبداو بالدومين دو ديفينيسيون. اول حاجه لا فونكسيون اكسبونونسيال كنرمزوا لها بحال هكا اف دو اكس ايت ايكالا سوا كنكتبوا اكسبونونسيال دو اكس او لا الصيغه اللي كانت متداوله اللي كنخدموها بزاف هي اكسبونونسيال دو اكس كنديروا او على بيسونس اكس. دونك هذه اللي كنخدمو بها بزاف. داكوغ، اول حاجه كنشوفو هي دومين دو ديفينيسيون دي دو اف. دي دو اف كنعرفو الداله الاسيه معرفه على ار، يعني مجموعه التعريف ديالها هي لونسومبل ار، يعني كاع الاعداد الحقيقيه يمكننا نديروها في ليكسبونونسيال. ثانيا كنشوفو لي فارياسيون. لي فارياسيون هما شنو؟ اول حاجه باش نشوفوا لي فارياسيون خصنا نحسبوا الداله المشتقه اف بريم دو اكس. اف بريم دو اكس هي غادي تشتقوا ليكسبونونسيال دو اكس. الاشتقاق ديالها هو نفسها. علاش هي نفسها؟ حيت غنعطيكم دابا الاشتقاق ديال الداله الاسيه بصيغه اجماليه. الصيغه الاجماليه هي هذه، بحال قلتي ليكسبونونسيال ديال واحد الداله او دو اكس، ما غاتكونش او دو اكس، ما تكون او ديال واحد الداله، يعني بحال المركب ديال دالتين او لا كومبوزي ديال الفونكسيون. اشنا هي البريم ديالها؟ هي هذه البريم ديال ليكسبونونسيال ديال او دو اكس. هي كنشدو هذيك او دو اكس كنديرو لها البريم ديالها فوا الداله كامله نفسها اكسبونونسيال عاوتاني ديال او دو اكس. هذا هو الاشتقاق بطريقه اجماليه. الا جينا طبقنا هذه باش نبينوها، حنا كنحاولوا دابا ديمونطريو هذه. دونك شنو هي ليكسبونونسيال اكس بريم؟ دونك الا طبقنا هذه حرفيا، شكون هي او دو اكس؟ في الحاله ديالنا او دو اكس هي اكس. دونك هاد الداله هذه غنديروا لها الاشتقاق فوا هاد الداله كامله اللي هي ليكسبونونسيال دو اكس. وشنو هو اكس بريم؟ هي واحد فوا اكسبونونسيال اكس. واحد فوا ليكسبونونسيال اكس هي ليكسبونونسيال اكس. هنا غنكونوا بينا بلي ليكسبونونسيال بريم هي نفسها، et ceci quel que soit x appartenant à R. Donc كاع الاعداد الحقيقيه كترياليزي لنا هذه. داكور، دابا اش غادي ندير؟ باش كنديرو التغيرات خصنا نعرفو لو سين ديال اف بريم، الاشاره ديال اف بريم. قبل ما نديرو نعرفو الاشاره غادي نشير لواحد الحاجه ما شرتش ليها في الاول. ليكسبونونسيال elle est toujours strictement positif، يعني quel que soit x appartenant à R l'exponentielle موجبه قطعا، يعني ليكسبونونسيال ديال شي حاجه ديما ستريكتومون بوزيتيف. نكتبوها هنا باش نعقلو عليها. اور نكتبو اور كيل كو سوا مهما يكن اكس كينتمي ل R، راه ليكسبونونسيال ديال اكس شوف اكبر قطعا من زيرو. عقلوا لي على هذه، ديما ليكسبونونسيال ديما اكبر من زيرو كيل كو سوا اكس كينتمي ل R. يعني شي واحد يجي يقول لي ليكسبونونسيال ديال ناقص 100، ناقص 100 كينتمي ل R ولا لا؟ كينتمي ل R. دونك ليكسبونونسيال ديال ناقص 100 راه حتى هو موجب قطعا، يعني اكسبونونسيال ديال شي حاجه كيف ما بغات تكون كامل موجب قطعا. عقلوا عليه. دونك كنجيو كنقولوا بلي اف بريم كيفاش دايره؟ بين اف بريم موجبه قطعا، وإلا كانت اف بريم موجبه قطعا تنقولوا الداله تزايديه قطعا. دونك كنجيو هنا كنقولوا بلي اف اي strictement croissante، أو لا f تزايدية قطعا. فين؟ مجموعة التعريف في R. هنا croissante sur R. بينا بلي f كيفاش دايرة؟ تزايدية قطعا. strictement croissante فين؟ R. نديرو هنايا مجموعة أولا جدول التغيرات. كيفاش كيكون؟ كنديرو هنايا المتغير هو x، وهنا كنديرو مجموعة التعريف اللي هي R. دونك من موان لانفيني حتى بلوس لانفيني ديال اش؟ ديال اف دو اكس. هنا نديرو إشارة ديال اف بريم. اشنو قلنا على اف بريم؟ بانها
دائما موجبة حيت خرجتنا ليكسبونونسيال موجب قطعا. وهنا تغيرات ديال اف، إلا كانت البريم موجبة إذا اف كتكون تزايدية قطعا. وهنا اش كندير؟ هادو حيت حيدات، هنا خصنا نحسبو النهاية ديال اف دو اكس في موان انفيني والنهاية هنايا ديال اف دو اكس اون بلوس لانفيني. هنا بغيتكم تردو معايا البال كيف شرحت لكم شحال هادي هي الميبيان ديال الالان. واحد الحاجة ما شفتش ليها قبل، ليكسبونونسيال هي الدالة العكسية ديال الالان، والالان بيان سور هي الدالة العكسية ديال ليكسبونونسيال. وانا شرحت لكم في الدرس ديال الدوال العكسية كتكون دالة، والدالة العكسية كيفاش يكون الميبيان ديالهم. التمثيل الميبياني ديالهم كيكون كيفاش داير سيميتريك متماثل باش بالنسبة لا دروات دلتا إيكغيك إيكالا إكس. إلا كنا كنعرفو الميبيان ديال إف اللي هو السي إف وكيقول لنا باغ إكزومبل يلاه انشئ ليا السي إف موان زان، حنا كنعرفو السي إف وخصنا نستنتجو السي إف موان زان. اش خصنا نديرو؟ كنرسمو السي إف اللي كنعرفوه، أبري اش كنديرو؟ كنرسمو لا دروات إيكغيك إيكالا إكس وكنديرو السيميتري ديالها، يعني التماثل ديالها بالنسبة لهذا. كيف شرحت لكم مؤخرا هادو هو الالان. شوفوا لاحظوا معايا هادو هو الالان اللي بالحمر. دونك باش نرسمو ليكسبونونسيال اش قلنا؟ حيت عارفين ليكسبونونسيال هي الداله العكسيه ديالو، كنرسمو لا دروات ايكغيك إيكالا اكس اللي هادي درتها بالكحل. دونك لا دروات هاد السي اللي درتو بالخضر راه هو ليكسبونونسيال. لاحظتوا معايا هو ليكسبونونسيال. اكس فين كتلعب؟ شوف اكس من موان انفيني حتى بلوس لانفيني. داكشي علاش قلت لكم دي اف هو ار، ماشي بحال الالان. شنو الالان؟ كيلعب غير من هنا، شوفوا البارتي الحمراء كتلعبها من 0 بلوس لانفيني 0 ما داخلش، ولكن ليكسبونونسيال راه من موان حتى بلوس لانفيني. وشوفوا لي الداله اللي بالخضر اللي هي ليكسبونونسيال كتلعب ليا، شوف الخضر كيلعب غير فوق محور الافاصيل، اللي توجور بوزيتيف حتى الزيرو ما كيتوجيش. داكشي علاش كنقولو ستريكتومون بوزيتيف، يعني موجب قطعا. علاش؟ الزيرو ما كيتوجيش، ديما كيلعب فوق محور الافاصيل عكس الالف كيلعب تحت وكيلعب الفوق. يعني واحد المره كيكون نيجاتيف وواحد المره كيكون بوزيتيف. دونك علاش وريتكم انا الميبيان؟ باش نحطو لي ليميت هنايا. دونك اول حاجه شنو غادي نديرو هنا؟ الليميت ديال ليكسبونونسيال. لاحظوا ليميت اون موان انفيني ديال اش؟ ديال ليكسبونونسيال اكس. لاحظوا معايا واش كون. دونك فيما كنقربو اكس فيما كيقرب لموان انفيني، شوف معايا ليكسبونونسيال الخضر فين كيقول؟ كيبغي يمشي الزيرو حيت هذا هو الزيرو ياك. شوف فيما كتكون اكس غادا لموان انفيني الخضر كيبغي يمشي محور الافاصيل، يعني كيقرب للزيرو، يعني لا ليميت كتساوي زيرو اون موان انفيني. دونك كنجيو هنا كنديرو اون موان انفيني، دونك الداله طالعه من زيرو. نمشيو دابا لبلوس لانفيني. كل ما اكس كيقرب لبلوس لانفيني كل ما الداله كتطلع حتى هي لبلوس لانفيني. كل ما اكس كيمشي لهيه الداله حتى هي كتطلع الفوق. دونك اون موان لانفيني اون بلوس لانفيني دابا ديال اش؟ ديال ليكسبونسيال اكس ايكالا بلوس لانفيني. دونك كنجيو هنا كنحطو بلوس لانفيني. لاحظتوا شوفوا معايا كتمشي من الزيرو حتى لبلوس لانفيني. هذا من الزيرو وكتطلع لبلوس لانفيني. شفنا هاد لي دو بروميير ليميت. شفنا الليميت لوغسكو اكس طون فيغ موان لانفيني، ملي كتقرب اكس موان لانفيني الداله كتكون للزيرو. وشفنا لوغسكو اكس طون فيغ بلوس لانفيني الداله فين كتمشي؟ هاو ديما على الخضره كتمشي بلوس لانفيني. باقيين واحد دو ليميت اولا 3 ليميت باقي ما دويناش عليهم، غنشوفوهم هنا. شوفوا معايا لا ليميت اون بلوس لانفيني ديال اش؟ ديال ليكسبونونسيال اكس سور اكس. هذه حسب الدرس هي بلوس لانفيني، مي حنا غنبينوها مبيانيا. لاحظتوا معايا شنو هي اف او دو اكس سور اكس؟ راه هي اف دو اكس سور اكس. وكيف قرينا في الفروع اللانهائيه ملي كنمشيو نحسبوا الليميت اون بلوس لانفيني ديال اف دو اكس وكتخرج لنا حتى هي بلوس لانفيني، كنمشيو نحسبوا الليميت ديال بلوس لانفيني ديال اف دو اكس سور اكس. الا خرج لنا زيرو كنقولوا كاين واحد الحاجه فرع لا نهائي تجاوب هاد الافاصيل،
ولكن الا خرج لنا بلوس لانفيني في هذه الحاله ديالنا كاين واحد الفرع لا نهائي او لا من برونش انفيني فين كتسمى برونش بارابوليك في لا ديريكسيون ديال لاكس دي زوردوني او لا فرع شجامي في اتجاه محور الاراتيب. لاحظتوا معايا هذه لا فونكسيون خضراء شنو كنقول؟ شوفوا معايا هنا هذه سي اون برونش بارابوليك واحد الفرع من الشجم اون بارتي من الشجم فين كاين الاتجاه ديالها فين كتشوف فين في محور الاراتيب. داكشي علاش هنا خرجت بلوس لانفيني عكس ديال هنايا. غنديرو واحد التذكير هنا ما فيها باس. هنايا شوف كيداير لا فونكسيون عندنا هنا ديال الان كيفاش فرع شجامي في اتجاه محور الافاصيل، يعني غادي تكون بلاصه بلوس لانفيني حتى تخرج زيرو. وحنا كنا بينا في الان ليميت اون بلوس لانفيني ديال ln دو اكس سور اكس est égal à زيرو. داكشي علاش عندنا فرع شجامي في اتجاه محور الافاصيل. هنا عندنا بلوس لانفيني غيكون في اتجاه محور الاراتيب. دونك عقلوا معايا على هذه. دونك اكسبونسيال اكس سور اكس دينا بلوس لانفيني. دابا غنشوفو لا كاتريام ليميت ديال ليكسبونسيال مي هاد المره اون موان لانفيني ديال اكس اكسبونسيال اكس كتمشي زيرو. عقلوا عليها كتمشي زيرو. اي لا ديرنيير ليميت هذه باش غادي نجبدوها باش نعقلوا عليها كنديروها بالعدد المشتق ديال ليكسبونسيال في العدد زيرو. تبعوا معايا اشنا هي لا ليميت لوغسك اكس طون فير زيرو. شوفوا معايا ديال اف دو اكس موان اف دو زيرو سور اكس موان زيرو. هذه في الدرس ديال الاشتقاق هي اف بريم دو زيرو هو العدد المشتق ديال اف زيرو. داكور حنا ناخدو اف دو اكس باش الدرس اللي عندنا هي الداله الاسيه اللي هي ليكسبونسيال. شوفوا معايا هنا نكتبوها ليميت لوغسك اكس طون فير زيرو اف دو اكس غناخدوها هي ليكسبونسيال موان اف دو زيرو هي ليكسبونسيال ديال زيرو سور اكس موان زيرو هي اكس. داكور est égal اش قلنا f prime de 0 c'est-à-dire l'exponentielle prime ديال اش ديال 0 prime ديال 0. داكور هذا الاكسبونونسيال x prime en 0 بحال هكا كنديروا ليها. حنا بينا قبل بالاكسبونونسيال بريم هو اكسبونونسيال نفسه. دونك في الزيرو اش غادي تكون هو هذا اكسبونونسيال زيرو. وهذه نسيت ما شرحتش ليها. الاكسبونونسيال زيرو ايت ايكال 1. راه الاكسبونونسيال راه بحال الداله ديال الاس لا بويسونس. لا بويسونس ديال اي حاجه زيرو هي واحد. ا لا بويسونس زيرو هي واحد. دونك او لا بويسونس زيرو هي واحد. الا لاحظتوها غنشوفوها حتى في الميديان. شوفوا الميديان شوفوا لي هنا فين كتقطع هنا الزيرو. شوف طق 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 هنا كتقطع. دونك او دو زيرو هي واحد. داكور او دو زيرو هي واحد. هاهي سي بون. دونك غادي نجيو هادي يلاه بينا هي واحد غنعوضوها ديريكتومون. غنعوضوها هي واحد. هنا لا ليميت نكتبوها اكس طون فير زيرو اكسبونونسيال اكس اشنا هي او زيرو قلناها او زيرو هي واحد نعوضوها بناقص واحد سور اكس مان زيرو هي اكس. دونك لا ليميت فينال هي هادي. حيت نورمالمون انا ملي نبغي نعطيكم لي ليميت غادي نجي غادي نقول لك راه هاد لا ليميت الاولى وهاد الثانيه وهاد الثالثه والرابعه والخامسه. انا حاولت نبسط نورمالمون في القناه ديالي كنحاول غير نعطي ان ريزومي مما فيها باس مره نحاول نديمونطري على شي حوايج كناخذهم على سبيل الامثله او على سبيل التمارين ماشي مشكل. دونك حفظوا هذه الاساتذه هذه كيفاش بيناها فرع شجري اتجاه محور الافاصيل او الاراتيب بحال الافاصيل ديال الترين الاراتيب سي بون. وعندنا هذه اللي يلاه بينا اي هاد الجوج اللي بينا في الاول. غادي نمروا دابا العمليات على الداله الاكسبونونسيال او لي زوبيراسيون على لا فونكسيون اكسبونونسيال. شوفوا معايا انا كيل كو سوا اكس و اي لا رديتو معايا البال الداله ديال الان
كنقولوا كيلكو سوا اكس و ايكغيك كينتميو لزيرو بلس لانفيني. زيرو ما داخلش، علاش؟ حيت المجموع التعريفي للان هي زيرو بلس لانفيني. مي هنا ليكسبونسيال خدامه في ار، دونك كيلكو سوا اكس و ايكغيك كينتميو لار ما عندناش مشكل. ملي كتكون عندنا اكسبونسيال اكس داكور ايت ايكال ليكسبونسيال ايكغيك، هذا كيكافئ ان اكس ايت ايكال ايكغيك. هذه كتنفعنا فاش؟ في الحل ديال المعادلات، اولا ديما ناخذ نفس الشرط، اولا الا كانت عندنا اكس اكسبونسيال اكس صغر من اكسبونسيال ايكغيك كتكافئ لنا ان اكس صغر من ايكغيك. اذا كانت هنا اكبر راه حتى هنا غتكون اكبر. داكور؟ شوفوا معايا حاجه اخرى. دونك كيلكو سوا عاوتاني اكس ايكغيك كينتمي ار. قبل ما نكتب هادشي غنشير لواحد الحاجه. ليكسبونسيال راه كيخدم تماما بحال لي بويسونس، بحال الدرس ديال القوى اللي قريناه شحال هادي، بحال لي بويسونس. شوفوا معايا كيلكو سوا اكس ايكغيك كينتميو لار، ليكسبونسيال اكس فوا ليكسبونسيال ايكغيك ايت ايكال. لا عقلتو على لي بويسونس، شنو هي ا على بويسونس ان فوا ا على بويسونس ام؟ هي ا على بويسونس ان بلس ام، بحال اكسبونسيال اكس فوا اكسبونسيال ايكغيك هي الاكسبونسيال ديال اكس بلس ايكغيك. داكور؟ ودابا ملي كتكون عندنا ليكسبونسيال اكس سور ليكسبونسيال ايكغيك راه هي ليكسبونسيال ديال اللي الفوق اللي هو اكس موان اللي تحت اللي هو ايكغيك. سي بون؟ ونشوفوا الثالثه هي شكون؟ باش لنا جوج نشوفوا الثالثه هي ملي كيكون عندنا ليكسبونسيال ديال اكس لو تو على بيسونس ان راه هي ليكسبونسيال ديال اكس فوا ان اولا ان فوا اكس لا ميم شوز هي اكسبونسيال ان اكس. سي بون؟ هادي منين جبناها؟ هادي شفنا لا بيسونس ديال بيسونس اولا قوة قوة. كيفاش درناها؟ عقلوا معايا هنا الدرس ديال لي بيسونس كنديرو ا على بيسونس ان لو تو على بيسونس ان راه هي ا على بيسونس ان فوا ان، وراه هادي هي اللي طبقناها. اي سوسي كيلكو سوا اكس و ايكغيك كينتميو لار. هنا غنشوفو اخر اوبيراسيون اللي هي ملي كتكون عندنا اكسبونسيال ديال موان اكس. بيان سور كيلكو سوا حنا ديما خدامين في ار. اكسبونسيال ديال موان اكس راه هي 1 سور ليكسبونسيال دو اكس. داكور؟ راه بحال لي بويسونس فين تكون عندنا ا على بويسونس موان ان راه هي 1 سور ا على بويسونس ان. لاحظتوا هنايا شوف ليكسبونسيال فين جات في المقام. ما قلتش لكم خصها تكون ديفيرون دو زيرو. اي حاجه في المقام خصها تكون ديفيرون دو زيرو. علاش ما شرتش ليها؟ بور لا سامبل ريزون حيت ليكسبونسيال شنو قلنا عليه؟ ليكسبونسيال دو اكس elle est strictement positive quel que soit x appartenant à r. إلا كان أكبر قطعا من زيرو، أي حاجة أكبر قطعا من زيرو فهي أوتوماتيكمون ديفيرون دو زيرو. ملي كنقول شي حاجة أكبر قطعا من زيرو يعني عمرها ما تكون كتساوي زيرو. دونك المشكل ديال المقام ما عندناش هنايا. دونك هادي وقت تكتب في المقام ما كاين حتى شي مشكل. دونك عقلوا عليا على آخر أوبيراسيون ملي كتكون عندنا الدالة الأسية فيها الموان باش نتخلصو من الموان كنهبطو على المقام. سي بون؟ تفهمنا؟ في هاد لابارتي غادي نشوفو العلاقة ديال ليكسبونسيال مع الالين اولا لو ليان ديال ليكسبونسيال افيك لوغاريتم. اشنو قلت لكم في الاول ديال لا فيديو؟ قلنا بلي ليكسبونسيال راه هي الدالة العكسية ديال اش؟ ديال الين. شنو كنا بينا في الدالة العكسية؟ ملي كنديرو اف موان 1 رون دو اف دو اكس راه هي اكس. داكور؟ دونك بحال هكا. دونك دابا هي الالين ديال ليكسبونسيال دو اكس راه هي اكس بحال الالين كتحيد ديال ليكسبونسيال عاوتاني ليكسبونسيال ديال الين حتى ليكسبونسيال كدير الين كيبقى غير الاكس. مي ردوا البال هنا كاين شروط ميمكنناش نديرو غير هادي. داكور؟ هنا غادي نشوفو الشروط اللي غادي يكونوا. تبعوا معايا مزيان. الشرط هنايا اش خص يكون؟ كيلكو سوا اكس كينتمي لاش من المجال، وهنا عاوتاني خصنا المجال فين كيلعب اكس. حاولوا توقفوا لا فيديو هنا وفكروا. انا غادي نكمل لا فيديو مي نتوما حاولوا ديروا بوز وفكروا فيها عاد من بعد تشوفوا الحل معايا. دونك انا غادي نقول الحل. شوفوا معايا هنا اكس كيفاش داير؟ اكس مع من؟ مرتبط مع شنو؟ مرتبط مع ليكسبونسيال.
شنو بينا حنا في ليكسبونونسيال؟ اكس كيلعب في ار، دونك هنا اكس غيكون كينتمي ل ار. علاش؟ حيت اكس داخل مع ليكسبونونسيال، وهنا اكس فين كاين؟ اكس مرتبط بالالين. وهنا شفنا في الدومين ديفينيسيون ديال الالين، مجموعه تعريف الالين في الدرس ديالو شفنا فين كينتمي للزيرو بلوس لانفيني، وزيرو ما داخلش. دونك اكس كينتمي 0 بلس لانفيني مع 0 سي اون فالور انتيرنيت ما داخلهاش. ردوا البال. دونك فين ما يكون عندك الين ديال اكسبونونسيال دو اكس راه هو اكس، خص اكس يكون في ار، و ليكسبونونسيال ديال الين راه هو اكس. دونك بحال قلتي ليكسبونونسيال ديال الين ما كيتحملوش، بحال قلتي لا غاسين كاري باش نطيروها كنديروا ليها الكاري، اولا الكاري باش نطيروه كندخلوا عليه لا غاسين، حيت لا غاسين كاري و لا فونكسيون كاري سو سون دو فونكسيون ريسيبروك. دابا غنشوفوا لا بارتي الاخرى هي الحل ديال المعادلات والمتراجحات بالداله الاسيه، اولا لا ريزوليسيون ديكواسيون دي ليكواسيون ا ليد دو لا فونكسيون اكسبونونسيال. غناخذوا واحد ا réel strictement positif. انا نقول لكم من بعد على strictement positif اي اكس كتنتمي ل ار. دونك فيما تكون عندنا واحد المعادله اكسبونونسيال ايت ايكال ا، علاش قلت لكم ا تكون ستريكتومون بوزيتيف؟ بحال الاكسبونونسيال ديما ستريكتومون بوزيتيف، حيت ما يمكنناش نديرو اكسبونونسيال اكس ايت ايكال واحد العدد وهداك العدد ما كنعرفوش واش موجب قطعا ولا لا، خصو يكون موجب قطعا. كيفاش غنحلو هاد المعادله؟ حل المعادله بيان سير كنجبدو اكس، هذا هو حل المعادله. كيفاش غنجبدو اكس؟ دونك خص الاكس يهبط لتحت، ما يبقاش معلق لينا في هاد الاكسبونونسيال. دونك شكون هي لا فونكسيون اللي كتجري لنا على الاكسبونونسيال؟ يلاه شرحناها دابا، هي الداله العكسيه ديالها هي الالين. دونك غنحاولوا ندخلوا الالين هنا وندخلوا الالين هنا، هنا نقدروا ندخلوا الالين ولا لا؟ بيان سور باسكو هذه ستريكتومون بوزيتيف، حيت الالين ديال شي حاجه نيجاتيف ما كايناش، خص ديما الالين يكون داكشي اللي داخل ستريكتومون بوزيتيف. دونك عندنا الحق. دونك غادي نديرو الالين ديال اكسبونونسيال اكس ايت ايكال الين ديال ا. وشنو بينا الين ديال اكسبونونسيال اكس ايت ايكال اكس كيل كو سوا اكس كينتمي ل ار، حيت اكس مرتبط بالداله الاكسبونونسيال اللي الدومين ديفينيسيون ديالها هو ار. دونك ها هو اكس هبط لنا ايت ايكال الين دو ا. دونك اي معادله بهذا الشكل كندخلو الين هنا والين هنا باش يهبط لنا اكس ونلقاو اكزومبل سامبل. اكزومبل باغ اكزومبل خرج لنا بحال هكا 3 اكسبونونسيال 2 اكس ايت ايكال 7. سي بون؟ اش غادي نديرو هنايا؟ خص يهبط لنا 2 اكس. اش خصنا نديرو؟ بيان سير خصنا ندخلو الالين هنا والالين هنا، تبعو معايا. دونك غادي ندخلو الالين ديال اش؟ ديال 3 اكسبونونسيال 2 اكس ايت ايكال حتى هنا ندخلو الالين ديال 7. فوالا هنا خرجت لنا واحد الحاجه. اشنو هو الالين ديال الضرب؟ غادي نرجعو للدرس ديال الالين. الالين ديال الضرب هو المجموع ديال الالين. دونك هي الالين ديال 3 الضرب كيرجع بلس الالين ديال اش؟ ليكسبونونسيال 2 اكس ايت ايكال الين دو 7. اشنو خدمنا هنا؟ من هنا لهنا اشنو خدمنا؟ شوفوا معايا في الطابلو هنا خدمنا هاد الين ديال ا فوا بي ايت ايكال الين دو ا بلس الين دو بي. Bien sûr, A ou B sont strictement positifs. A strictement positif, حتى B strictement positif. D'accord? Donc, نكملو هنايا. ln de 3 plus ln ديال l'exponentielle ديال شي حاجة راه هي هذيك الحاجة. دونك هنايا شكون هي الحاجة؟ هي 2x. نهبطو 2x est égal à ln de 7. يعني حنا كنقلبو على 2x. اجيو نشوفو معايا هنا. ما عندناش بلاصه، دونك هي 2x est égal ln de 7 تبقى البلاصه، ln de 3 تمشي لهي تولي موان ln de 3، هذه هي 2x. حنا كنقلبو على x، دونك x هي هادشي كامل على 2 هي ln de 7 موان ln de 3 sur 2. حنا حلينا المعادله. سي بون، حنا درنا هذه
وعطينا واحد ليكزامبل معاه. شفنا الحل ديال المعادله. دابا غنشوفوا الحل ديال المتراجحات. دونك ديما غناخذوا واحد ا ستريكتمون بوزيتيف و اكس كينتمي ل ار. هاد مجموعه التعريف ديال الاكسبونونسيال هي فيها. دونك فيما تكون عندنا واحد المتراجعه على هذا الشكل اكسبونونسيال اكس صغر من ا، دونك متراجحه كنقلبوا على القيم ديال اكس. عندنا ليكسبونونسيال ديال اكس. دونك فيما نقلبوا على اكس خصنا اون سو ديباغاز دو ليكسبونونسيال، خصنا نحيدوه علينا. باش نحيدوه كندخلوا الالين. دونك غندخلوا الالين هنا، بيان سور ندخلوا الالين من جهه اخرى. لاحظتوا معايا، شوف من هنا لهنا اش درنا، دخلنا الالين ودخلنا الالين ياك، واحتفظنا على الترتيب. دونك فين كتدخل اون فونكسيون كتحتفظ على الترتيب، انت كنديروها ملي كتكون لا فونكسيون كرواسونت اي متصله، راه بيناها. ملي كتكون عندنا باغ اكزومبل شوفوا هنا التذكير اكس صغر من ايكغيك، دونك الا دخلنا اف وندخلوا اف من الجهه الاخرى، ملي كتكون اف تزايديه كنحتفظوا على الترتيب. هذه سي اف تزايديه، ولا كانت سي اف تناقصيه ديكروسونت ما كنحتفظوش على الترتيب. كتكون عندنا اكس صغر من ايكغيك، كتولي اف دو اكس مره كبر من اف دو ايكغيك. سي بون، هذا تذكير. هذا اللي على اليمين تذكير. انا جيت زربت عليكم قلت لكم دخلت الالين، ولكن احتفظنا بهذه. علاش؟ هاد الالين داله الالين اكس اسوسيي الالين دو اكس اي كرواسونت. فاش؟ في مجموع التعريف ديالها سور مجموع التعريف ديالها هي 0 بلوس لانفيني. راهي بيناها، شوفوها معايا، الي ستريكتومون كرواسونت. سي بون، نرجعوا للمتراجحه ديالنا. الين ديال ليكسبونونسيال هي هاد الحاجه، الين ليكسبونونسيال ديال شي حاجه هي ديك الحاجه هي اكس، دونك صغر من الين ديالها. دونك المتراجحه هي هادي. دابا الحل، دونك شكون هما شنو هما القيم ديال اكس اللي كتحقق من هاد المتراجحه؟ هما كاع القيم اللي صغر من الين دو ا. هي اكس كتنتمي للمجال، كاع القيم اللي صغر من الين دو ا هما من موان لانفيني حتى الين دو ا. بيان سور غادي نحلو ولا نسدو، عندنا اصفار قطعا، دونك غادي تحل المجال. نتمنى الشرح يكون نال الاعجاب ديالكم. كيف ديما كنعطي لا رومارك، كنعطي لا ميم رومارك هي شنو هي؟ انا كندير الريزولي دو كور، يعني التلخيص ديال الدرس. ما كنحاولش نعطي بزاف ديال لي ديتاي، ولكن اليوم حاولت نعطي واحد شويه ديال لي ديتاي. علاش؟ باسكو درس جديد، يعني اول مره غنشوفوه في الباك، يعني ما شفناش في السيزيام وما شفناش في السانكيام. داكشي علاش عطيت واحد شويه ديال لي ديتاي. مي ان شاء الله ابارتير دي زيكزارسيس ومن التصحيح ديال الباكات غادي نفهموا احسن الالين والاكسبونسيال. السلام عليكم.